السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم غادي نحضر لكم واحد الشهيه، واحد الشهوه. غادي نحضر بسطيله بالحوت، وغادي نحضر نوري الطريقه ديال التوجد ديال لي زانغريديون ديالها وديال لافاس ديالها، وفي نفس الوقت غادي نوريكم حتى الطريقه كيفاش كنطيوها وكيفاش كنقدموها ان شاء الله. اذا بالنسبه لي زانغريديون اللي غادي نستعملوا معنا اليوم، اللي كنخدموا كاين بطبيعه الحال لا بروتين اللي غادي نخدمو، كاين الحوت، سيبيا، ممكن كالامار ميم اللي لقيت اليوم في المارشي. كاين كروفيت نورمو، كروفيت غريز، هبره ديال الركان، فلفله خضراء، فلفله صفراء، فلفله حمراء مشويين ومقشرين، لي شامبينيون نوار تسلقوا اكثر من نص ساعه. وكنشوفوا لان الاغلبيه شفت الناس ملي كيخدموا لي شامبينيون نوار كيخدموهم غير كيفزقوهم في الماء، ولكن جربوهم اون فوا كنسلقوهم مزيان وكيفوتوا نص ساعه ديال السلق راه كيوليو رطب بزاف وكيعطيو واحد المذاق اخر، وحتى بالنسبه لا فلور ديالها كتبان مزيان. كاينه الثومه. بالنسبه لي زانغريديون الاخرين اللي غنخدموا، اذا دائما حامض غادي نخدم لو زيست ديالو في نفس الوقت العصير ديالو. الشامبينيون دو باري دايز بشويه ديال الزبده، غادي ندير سكينجبير طري، زيتون مقطع، ليمون مصير، قزبور ومعدنوس. غادي نخدم الثومه، زبده، لي دام، لي مونتال غابي. غادي نخدم شيدار للديكوراسيون. غادي نخدم لا فيرميسيل دو شين، ا كونديسيون فيرميسيل دو شين خصها تكون دو ري، ما تخدموش وحده. كاينه شوفوا مزيان قراو في الباكيت ديالها، كاينه اللي مكتوبه فيها ديال الروز وكاينه اللي مكتوبه فيها ديال الفاصوليا، يعني بالنشا ديال اللوبيا مصاوبه باللوبيا. وغنخدموا الحليب، غادي نخدموا انا بسلاق ديال سيبيا او ديال الكالامار، وفي نفس الوقت كندوز فيه حتى الحوت الاخر. غادي نخدم لا كريم فريش، لا طريه عندنا كمون، سكينجبير، ملحه، سودانيه، تحميره. غادي نخدم لاصوص صوجا، شويه ديال الخل الابيض، فينيغر بالزاميك. توجور في لا فارس غادي ندير الكورنيشون، خيار مرقد. غادي ندير الهريسه اللي كنت قلت لكم ديك المره في لا ريسيت، وغادي نعطيكم ان شاء الله لا ريسيت ديالها، هريسه سبيسيال. هذه فلفله مرقده كنطحنها وكنعاود ندير معها شويه ديال الحامض مصير وكنخليها في الثلاجه. لا موطارد لونسيان، شوفوا مزيان لا موطارد لونسيان بالحبيبات ديالها، ازير، زعتره، ورقه ديال سيدنا موسى. غادي نخدموا زيت العود، البزار طبعا، والبزار داك اللي مخلط فيه البزار بربعه ديال الالوان. اذا هادو هما لي زانغريديون اللي غادي نخدموا في البسطيله ديالنا. الهبره ديال الحوت ديالنا، غادي نديروا لي كروفيت حتى هما، نديروا البرمات ديال الكسكاس، وهنا غادي نحط ديك المرنه ديالي لانيت يعني شابت. ندير معاها شويه ديال اليازير، شويه ديال الزعتر، وغادي ندير الثومه هكاك. ونسد عليهم. اذا بالنسبه لعند الحوته غادي طيب دغيا بلا فابور. الفيلي غادي ياخذ شويه ديال الطياب مع الكروفيت، غادي ناخذهم طنجره اخرى. غادي ندير كميه ديال الحليب، وغادي ندير ديك السيفيا ديالي في الحليب بارد. اذا غادي ندوزو باش نوجدو لي زانغريديون اللي غادي نفرسيو بها. غادي ندوزو كلشي شويه ديال الزبده وزيت العود. غادي نبدا بدوك لي كروفيت اللي خديتهم بور لا ديكوراسيون، هما الاولى باش يعطيوني حتى النسمه ديالهم. الا عقلتو الثومه اللي درتها
فورات مع الحوتة. شويه ديال سكينجبير طريت محكوك، شويه ديال لاموطارد، شويه ديال السودانيه او فلفله حاره. غادي ندير وريقات ديال الموسى، شويه ديال الزعتر، شويه ديال الزير، شويه ديال الربيع، bien sûr ما ننساش الملحه. C'est comme on appelle, ce sont des crevettes pil. من بعد ما طابو غناخدوهم. Bon voilà, les crevettes les calamars sont déjà cuites. بحال قبيله شويه الثومه، شويه ديال سكينجبير مطحون، فخيت بيان سور، الفلفله حاره، de la moutarde. كتشوفي هاد دابا راني زدت شويه لي زانغريديون كثر. الزير، لوريي او ورقه موسى، ثم الزعتر. غادي ندير الربيع، غادي ندير لو زيست ديال السيترون. جو في ديكلاسي من بعد لو جو سيترون، وغادي ندير الحوت من بعد ما طاب. اذا هذا من بعد ما كاين الميلون لي فورت والهبره ديال الركان والبواجو مخلطين مجموعين مقطعين رقاق. الوغ كنباسيوها هكا في داكشي المولات درنا، كنشوفوا الملحه واش هي هذيك، سينو كنزيدو شويه، كتبدا تنشف غير شي شويه باش ما ينشفناش اللحم. كنزيدو لا كريم فريش، كنزيدو شويه ديال الكمون، غير شويه ماشي بزاف، شويه ديال الفينيغر بالزاميك، سي جوست بور دوني شويه ديال صوص صوجا. ما ننساش قبيله راه نقصت شويه الملحه، ما درتش بزاف حيت الصوجا ديجا مالحه. غادي نديرو الزبده، غادي نديرو الزيت، داكشي اللي بقى ديال المعدنوس، الصبور، دائما ثومه، سكينجبير، لو زيست ديال الحامض، موتارد، دابا غادي ندير غير شويه ديال الزعتر، ماشي بزاف، شويه ديال الصوجا من الاول، دابا شويه ديال الخل ديال الروز، دو ميم فينيغر بالزاميك، وغادي ندير لي شامبينيون ديالي، لي شامبينيون دو باري اي لي شامبينيون نوار. هنا غادي نزيد واحد زوج ديال المعالق كبار ديال الحامض، بحال قبيله دو ميم غادي نزيد لا كريم، كتلاحظوا هنا ما درتش الكمون، الكمون درتو في الحوت وغادي نديرو في الفلفله، مي مع الشامبينيون ما غاديش ندير الكمون، بدلت له شويه لوغو لان تقريبا في الطوي. غادي نحاول ندير طبقات باش يبان لي الفرق في النكهات.
من بعد ما حيت لي شامبينيون درت فلفله الصفراء والحمراء والخضراء اللي شويتهم، نقيتهم قطعتهم بنفس التشرميله، غير هنايا زدت شويه ديال الحامض المرقد وزدت شويه ديال الكمون فقط، سي لا ديفيرونس. طب الوغ الشرموله اللي درنا غادي ندير فيها الفيرميسيل. طب اذا صوبنا لا فارس، الفيرميسيل مع التشرميله ديالها، الحوت مع الشرميله. هنايا كاين درت لي كروفيت الكالامار مع هذا الزيتون المقطع والخيار. هنايا فلفله بالالوان، عندي هنا شامبينيون، كاين البيض والزبده باش غادي نجمع بيان سور الورقه. كنشوفوا الجهه الرطبه هي اللي كنديروها من التحت، اللي كتكون في الواجهه. غادي نديرو ورقه من التحت، ها من التحت، وغادي نحط اون سوبربوز. اذا كناخذوا لا فيرميسيل، غنخدم يديا، كنديرو فلفله باقا سخونه، غادي ناخذ شامبينيون خلط. الوغ هنا لو شيدار بلوتو لي دام اللي درنا عليه غادي نفرشو باش يفرق ليا هاد الطبقات ويعطي تعليكه للحوت ديالي. تقطع ماشي مشكل لان اصلا غادي يذوب وغادي تغطى، يعني ما غاديش يبان. نغطي الطبقات كلهم. اذا غادي نخلط شويه ديال فيرميسيل مع هاد لافارس هادي، غادي نديرها من الفوق وغادي نطوي وغادي نكملوا الطوي ديالنا ان شاء الله. الو غادي ناخذوا لافارس الاخرى. الو غنبداو بالورقه الاخرى، وفي نفس الوقت كنطوي وكنقرص وكندهن بالبيض. بالنسبه للطويه ديال الورقه ديال البسطيله ديال الدجاج ماشي هي الطويه ديال البسطيله ديال الحوت، كاين فرق. انا بالنسبه ليا كيعجبني نطويها ونديرها 5 ديال الطبقات، كندير الورقه نيت في الوسط. اذا غادي ندهنها كامله بالبيض وغادي نزيد 2 ورقات او 3 هما اللي غادي يعطيوني الفينيسيون ديال البسطيله ديالي. ثم غنحاول ندهن هاد لي بور اللي زدت باش يلصقوا مع اختهم. كندير عليها طريفه ديال الزبده او كندهنها بزبده دايبه. الوغ سي انسي. Juste des petites touches. غادي نديرو باستيا انديفيدويل. نوريكم واحد الطريقه ديال الطوي ديال الورده، ممكن نخدموها بلا ما نخدمو لو مول ولا لومبورت بياس. انا درت لومبورت بياس غير باش نوريكم باش حتى نتوما شويه تعاونوا بها. لا فارس تكون سوفيزونت بالنسبه للورقه، وكندير واحد فروماج شيدار وكندهن هاد الورقه غير بشويه ديال البيض ماشي بزاف، ونحاول ما يمكن ما ندهنش الجناب ديالها، غندهن غير الجهه الوسطانيه باش غتلصق، لان كتلصق هي دوفيس راسها.
comme ça une petite touche وغادي نجمعهم بحال هكا نلمط هكا نمشي بالجنب هكا نجمع كلش نحيد لامبورط بياس غادي نحاول نلوي بشويه غير نص انفا ماشي حتى النص شويه ونعاود هاد الورقه اللي بقات لي سو فورم ديال شميشه او ورده او بحال هكا كوم سا ديال لا فاس شيدار شوفوا بحال الكموسه كنطوي هكا ولكن نخلي لو شيدار كيبان من بعد منين نفرق غير دابا لاحظتوا انني ما دهنتش بالبيض خليتها ما دهنتهاش لان غنعاود نلمط من التحت كوم سا وغادي تشوفوا من بعد لا كويسون كيفاش غادي يجيو هاد الوريقات او هاد البسطيلات رائعين في المنظر عوض ما نديرو بريوات عاديين. وهذه بسطيله انديفيدويل اللي درنا ديال اون بيرسون كتشوفوا الطويه كيفاش جات مصاوبه و تو افي ديفيرونت وبصحه وراحه.